السلام عليكم. في هذا الجزء الرابع من بلوغ ووردبريس والبوت ستراب 4 غادي نكملو الملفات ديالنا. فغادي نشوفو كيفاش نزيدو واحد السايد بار، من بعد غادي نشوفو كيفاش نديرو الغوشيرش ديال لي زارتيكل، ومن بعد غادي نشوفو كيفاش نقادو واحد الملف اللي كيعرض لي زارتيكل اللي اختارو المستخدم، وغادي نعرضو معاه الفورم اللي كتمكن من اضافة التعليقات. فباش نزيدو واحد السايد بار خاصني نزيد واحد الويدجي، وباش خاصني نزيدها خاصني نمشي للملف لي فونكسيون بوان بي اش بي ونزيد واحد لا فونكسيون جديده كنسميها اد سايد بار ويدجيت، وكتاخد الاي دي. من بعد كنزيد واحد لا فونكسيون ريجستر سايد بار اللي هي ديال ووردبريس واللي كتمكنني باش نزيد السايد بار. فكنعطيها الاسم ولا الاي دي، من بعد فقط كنقول بلي قبل من السايد بار غادي تكون واحد ديف، وقبل واحد تايتل غادي يكون فيها واحد لاباليز هاش 3. من بعد كنزيد لا فونكسيون باكسيون ويدجيت انيت اللي كتعني ملي لي ويدجي كيتشارجاو الكود اللي زدت في الفونكسيون بي اش بي هو هذا هو الكود. غادي تزيدوه في لاباج ديال function.php. فمن بعد ما زدنا السايد بار خاصني نمشي ونزيد فيها لي ويدجيت. غنمشي لاباج ديالي السايد بار بوان بي اش بي وغنزيد فيها هاد الكود هذا. باش من بعد غتمشي للادمين ديال لو سيت، وتما غادي تزيد غتلقى واحد السايد بار تزادت. من بعد غادي تزيد فيها كاع لي ويدجي اللي بغيتيهم يتافيشيو، باغ اكزومبل غوشيرشي لي كاتيجوري لي زارتيكل ريسون. غادي تكليكي على كل ويدجي وتجرها للسايد بار. ندير لك اكزومبل معايا دابا باش يبان لك. غنمشي هنايا ابارونس ويدجي، دابا هادي هي السايد بار ديالي. نخويها باش يبان لكم مشكل. دابا السايد بار ديالي خاويه فيد. هانتوما كيما كتشوفوا فيد. دابا انا غادي نمشي للادمين ديالي، هي هادي السايد بار، وغادي نجليسي فيها لي ويدجيت اللي بغيت انا. مثلا سيرش، تجي لهنا تاكتواليزي غتبان لك السيرش زاد انسي دو سويت. غتجي مثلا كالوندري نجليسيها هنايا. غادي نجي للبلوك ديالي اكتواليزي لاباج، ها الكالوندري ديالي. غنجي للادمين، كما قلت لكم في السايد بار كيمكن لكم تجلسيو اي حاجه بغيتو. منيو نافيغاسيون مثلا، لي باج ديالكم، شي بلوك اش تي ام ال بيرسوناليزي بغيتو ديروه تما. لي باج ديالنا كاع لي زارتيكل اللي كريتيهم يتافيشاو هنا مثلا. هما لي باج ديالنا. المهم ممكن لكم ديروا اللي بغيتو في هاد لا زون هادي. دابا غنشوفو كيفاش نزيدو واحد لاباج ديال سيرش بوان بي اش بي. يعني من تبغي تقلب على شي حاجه في لو سيت ديالك باش تافيشي داك لو ريزلتا في لاباج ديالك.
فباش نديرو البحث في الحقل ديالنا غادي نزيدو في السايد بار واحد كيفاش نافيشي واحد الريزولطا. خاصني نزيد واحد لاباج اللي غادي تافيشي لي ريزولطا، فغادي نزيد واحد الملف سميتو search.php في ووردبريس. اوتوماتيكمون غادي افيشي ليا فيه لي ريشيرش ملي المستخدم كيبحث على شي ارتيكل في الكود ديالو بحال الكود ديال index.php كيتحقق بلي لقى لي زارتيكل. من بعد كنعرضهم الكود ديالو في الملف هو غادي يكون بحال داك لاباج index.php هي شي حوايج اللي مختلفين. فغنجي انا لاباج ديالي search.php هي هادي، انا حطيت فيها هاد الكونتوني هذا. هنا كتعيط الهيدر، هنا كتعيط الفوتر، وكتحط هاد الكود كما كتشوفوا. انت دير ستوب في الفيديو ديالك وطابي هاد الكود بشويه عليك. من بعد غادي تجي لاباج مثلا وغادي دير هنايا شي كلمه باغ اكزومبل، فدرت قلبت على هاد الكلمه لوغيم، خرج ليا كاع لي باج اللي فيهم لوغيم. سيتي باج سامبل انا انتيغريتها في هاد الكتبه. هاد باج 2 باج 3 باج ديكزامبل كيسمنو هادو دي باج زدتهم انا. وهنا عاوتاني غنزيدو واحد لاباج اللي سميتها single.php حتى هي في نفس الدوسي ديال لو تيم ديالنا. هاد single.php هي باش نشوف لي زارتيكل اللي كليكيت عليه في الووردبريس. هو داير بحال index.php، الفرق هو في الديسكريبسيون. فهنا كنافيشي كلشي بالفونكسيون دو كونتنت اللي كتافيشي ليا التكست كامل. وعندي ايضا واحد لا فونكسيون جديده اللي هي كوموند تومبليت اللي كتعرض الفورم باش المستخدم يزيد التعليقات ديالو. فدابا الفورم غادي تبان شويه ما مقاداش، ولكن غادي نردو لها كيف كتبان في الفيديو بالسي اس اس. من بعد غادي نقادو لها بالسي اس اس. دابا الكود ديالها هو هذا، دابا الكود ديال لاباج single.php. دابا غنجيو لهنا مثلا غنكريو شي باج ارتيكل. ومثلا تيست باج ديال التيست بيبليي. نجيو لهنا نشوفوها فين تزادت، مكتبانش علاش. غنجيو بيبليك لا اصلا خصنا نديرو لها فين غادي تبان. كلاسي بيبليي
هنا غنزيدو، علاش مبغاتش تبان حيت هنايا لي زارتيكل تيست موديفي تساوي هادشي. بقينا خاصني اجوتي ajouter الباج في ارتيكل. هنا لي باج ajouter باج نسميوها تيست كونتوني ديالها. بيبليي هاهي تزاد هنايا. غنتوقفو واحد هنايا، المرة الجاية نكملو لا سويت ديال لا فيديو ان شاء الله.